ذكري تنجي قويا سن خيسا لمندو كلت من قرتي جنة أركتا جنة سينا جيرقما ربي عليه الصلاة والسلام ذكري توني جتشوتا مراسا أكسو مغرتي قباب دولا أكسو مغرتي إسين توني سيد الاستغفار جامتي مك عليه سيترا سيد الاستغفار جتشون قوفتا تكاو إرقودو دوري قرتي استغفارا تنتاتي استغفار أرارم ربي قافت شرا دوري تنتاتي نمني قرتي جتشوتا خنا ربي أرارم قافتي قرتي إرقود أرارم ربي سبحانه وتعالى قافتي جراجو إسين قرتي دوري قرتي استغفارا وانتاتي شداد بن أوس الرافي حديثني حديث سيها رقم ربي عليه الصلاة والسلام أكن جيدوبا سيد الاستغفار الدري استغفارات يجي مال جتشون اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت نمني ذكري تنبوياتك خيستي نمجئ قياسا كيس يو أكدنغتا أجلي اتلوفي قرت ربي سبحانه وتعالى كالتمان جنة سنقاجي هل كان لفي نمني هل كان الراب يروتك ذكري تنمجئ قرت ربي سبحانه وتعالى هل كان سنخيس يوخ فول ربي دين تتاتلي ربي قرتي كلت من جنة سيخنا دبا جتشوتا خانا خطبتو حفظي قويا في قلقل خيستي قرتي خوني انشورانسي خيتي قرتي يو أكما كتسا قرتي قبيني خيتو يو سنر رابدي جتي بر انشورانسي لأيتي خافلتي يو قبيني أكا دنگتا وانا راتي نما جتاور لبو تيتيفو انشورانسي مانكا فالري خوني بر يو قويا تقو خيستي جتشوتو مخانا يرو تكسنو خجتو تاتي ربي سبحانه وتعالى قياسا كيستي أتيودو تلي صداهن كبدو يجو سبحان الله هل كان كيستي يرمتك هقوتك يو خجتو تاتي يو هل كان سن خيسدو تلي سياجسين نبي ربي تنون جي حديثني حديثيها كالتمان نمسون جنة سينا دبا جيشو تخانا قرتي إيغا أكانته لغيسي يو اتياد دويتي هن حفظين ري أتماتو في الجرى بليس خي ربي نهم دافو هالافسو ورجنة ربي نواتايسو صومنا خي ربي نوها كيبلو وروان دقي فيدم نوها قلو نمني خيري تكن نمك أجلتي أكنما خيري سنة إفيفيس وجتيتي إفيفيس قرتي نمالي أجري اتيامي سن أجري أركتوانتيف فيديو خانو بلين كيسي الشرق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.